ارض كربلاء، وكل يوم عاشوراء. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين، عليهم افضل الصلاة والسلام. اليوم التقيت بالشباب دائما يعطون للناس الوجه الشرق، احد وجهاء الامين الشباب، الناس الممثلين، مسؤولين وممثلين عن الشعبية، الامين الثاني، اللهم يحفظكم. اريد تعرفني الاجواء عن كل. بسم الله الرحمن الرحيم. والله واهل بيته عليهم السلام. اولا ارفع لها جزيل الشكر على هذا التصوير وعلى هذا اللقاء الفاضل. اليوم نبتعد عن كلمة مسؤولين، احنا كلنا كذاب، ما اريد كلمة مسؤول ولا انا باكر عقب اصير موكب موكب اسم مسؤول عيب، احنا كلنا اسم خادم، الشرف انه بنموت ويطلق علينا اسم خادم الامام الحسين، هذا شرف عظيم. واحنا اليوم نبدا على قوة في مؤسسة تشابي المركزية اهالي الامين الثانية، تشابي المركزية في كافة المناطق الامية، حتى اهالي البطيليه مكتوبين عليه، المنطقة البطيليه هم اهلنا. الاخ حيدر ابو كرار يمثل دور ابو الفضل عباس. الاخ ابو الفواطم ابو حيدر دور شبيه الامام الحسين. الاخ طه ابو ياسين العزاوي دور الشمر، وهذا الدور بارز. الاخ محسن ابو رقيه واخوه الامام الحسين ابو الخيال، واحنا بخدمتكم احنا موجودين. شوية تقرب داني عندك بس على الطبق. اخوي حيدر ابو كرار، شنو اليوم هاي داخل، شنو اليوم تحس انت وانت جاي تأدي دور مولاي ابو الفضل العباس عليه السلام؟ تقرب. صادق علي. كان بسيطين جدا، يعني هذا الشرف هذا جدا انه يعني ولو شيء بسيط نقدم خدمة لاجل عبد الله وهذه الادوار الله شكرا مع الوزراء مع الخدمة ونسال الله.